étape par étape. Donc, la multiplication. La première étape, il y a la multiplication. Commence pendant la vie embryonnaire. Maintenant, la multiplication, تبدأ pendant la vie embryonnaire. معناتها شتي يكون هذاك لو مال معناتها هذاك الذكر يكون ان امبريون معناتها جنين تبدا ديجا لا multiplication تاع هاد لي سيلول سبرماتوغوني داكور معناتها كو تتكاثر وهي ديجا يعني وهذاك لو مال يعني هذاك الذكر مازال ديجا امبريون معناتها مازال جنين باسكو تبدا في لا في embryonnaire. Elle est plus accélérée à partir de la puberté. معناتها راح تزيد راح تزيد après la puberté معناتها راح تزيد la vitesse تاعها معناتها تولي la multiplication plus vite après la puberté, après البلوغ بعد البلوغ. Les spermatogonies, deux chromosomes, on a déjà. C'est quoi la spermatogonie? Normalement, tu répondis ou pas? La spermatogonie, il y a les cellules souches primordiales, les منها اللي هي تكون deux chromosomes, اللي منها نتحصلوا على les spermatozoïdes. D'accord? Huma les cellules souches. Huma les gonocytes. Bravo. Had les spermatogonies, ils sont situés à la périphérie des tubes séminifères. Donc après, في les dessins, راح تفهموا واش نقصدوا بها. عندنا un tube. في le tube, في la périphérie, نلقاو les spermatogonies. Se multiplie par métose. معناتها تصرى la multiplication par le phénomène de métose. معناتها الانقسام الخلوي الانقسام المتساوي pardon. الانقسام المتساوي. D'accord? الانقسام المتساوي. C'est-à-dire تعطيني deux cellules filles يكونوا également identiques à la cellule mère. D'accord? Donc la multiplication كيفاش تصرى؟ هنا ان بتي شيما شتو هما عندكم لو شيما هذا ديجا في البوليكوبي هاوليك برك جي شغل فصلته وقطعت كل بارتي كل ايتاب باغ ايتاب ونشرح انا ايتاب باغ ايتاب داكور. عندنا لا دي هذه ا دي ا بي اس ا بي بي ما كناش تحفظوهم عن ظهر قلب وتفهموا واش القصد تاعهم. حنا بك شغل دي نون عطيناهم لي سيلول هذوما باش نقدروا نفصلوهم ونقدروا نفهموا لي زيتاب اللي راهم يصيروا في لا مولتيبليكاسيون. داكور. لا سبرماتوغوني سوش هي خلاص ديجا فهمناها يعيطوا لها ا دي معناتها سيلول دارك باسكو علاش يكون لو نوايو تاعها فريمون دونس ولا او ا بي اس هاي شرحتها سي spermatogonie poussiéreuse sombre تكون grave dense لا باردون النويو تاعها يكون dense يبان حامق. هذه الا دي بي تنقسم هي لا دوزيام كروموزوم تعطيني ا دي و ا بي بي باردون ولا ا بي داكور. هذه الا بي بي سي كوا سي لا سبرماتوزويد spermatogonies pardon poussiéreuse pâle. هذه لا سبرماتوغوني بوسيروز بال هي اللي راح تزيد تنقسم. اما لا ا دي اللي عطاتها لنا الدوزيام هذيك راح تقعد شغل كوم ان ستوك معناتها كو هذه راح تزيد تعاود تطلع لو رونوفلومون. على بها نقولوا هاد لي سبرماتوزويد لا فابريكاسيون تاعو سي شغل دو مانيير كونتينيو ما تحبسش باسكو علاش دائما عندها اون رونوفلومون. داكور. دائما عندنا هذيك لا سيلول سبرماتوغوني لا سوش دائما تعاود تشكل روحها معناتها. ايماجيني انت عندك سيلول تنقسم تعطيني زوج وحده تنقسم لي وحده تبقى لي زيد تعاود تنقسم معناتها دائما عندنا اون رونوفلومون. داكور. ان رونوفلومون في هاد لي سيلول سيتادير على بها نقولوا دو مانيير كونتينيو حتى وهذه لا فابريكاسيون تبقى جوسكا لا مور تاع لومان. على بها نقولوا ما تخلاش. داكور. ديما باسكو مرونوفليه. دوكا عندنا هاد لا ا بي بي عندنا مازلنا في دوزيام كروموزوم. داكور. هنا يصرا كو لا مولتيبليكاسيون
معناتها تصرا une autre multiplication, une autre méthode. Chaque fois sont des méthodes. كاع sont des méthodes. تعطيني deux cellules. ثاني يعيطوا لها spermatogony Crotellus, pardon. Crotellus. B, c'est la cellule spermatogony Crotellus. هاد les cellules Crotellus, هادي les cellules B, عطالهم B, عطالهم le nom, هاد lettre B comme symbole. هاد الكروتيلوس تنقسم، هاد les deux يعطوني 4. واش يعطوني 4 spermatocytes يعيطوا لهم هاد معناتها لي سيلول اوبتونو من هاد الميثود يعيطوا لهم لي سبرماتوسيت دوزيام كروموزوم باسكو قلنا بلي في هاد المرحله تصرا كو لي ميثود معناتها الانقسام المتساوي معناتها لي سيلول كامل يبقاو دوزيام كروموزوم. On va commencer la deuxième étape اللي هي l'accroissement. في هاد l'étape واش يصرا se déroule de la puberté à la mort bien sûr. هنايا هاد l'accroissement وقتاش تبدا؟ حنا قلنا بلي la multiplication تبدا من la vie embryonnaire jusqu'à وهي تزيد لا فيتاس تاعها ابري لا بوبرتي. معناتها كي تلحق لا بوبرتي تزيد لا فيتاس تاع لا ملتيبليكاسيون، ما تحبش تزيد باسكو هي كانت ديجا تكزيستي تزيد ابري لا بوبرتي. اما لا كرواسمون تبدا في لا بوبرتي ومن بعد تخلص جوسكا لا مور باسكو اكيد قلنا باللي كاين دائما ان رونوفلومون هنايا على بها ما يحبش لا كرواسمون باسكو دائما عندنا دي سيلول اللي راهم يجوا دائما عندنا un accroissement. L'accroissement se déroule déjà de la puberté à la mort. La dernière méthode transforme les spermatogonies B, les spermatogonies B, تعطيني des spermatides. Oh يا ربي الكلمات راحوا لي. تعطيني les spermatocytes 1, d'accord. ما تصرا la dernière méthode اللي تصرا les spermatogonies B تعطيني les spermatocytes 1 qui subissent une croissance ou le croissement cytoplasmique pour donner des oxocytes à deuxième chromosome. هذا l'accroissement واش نقصدو به؟ راك تشوفوا هاد لي سبرماتوسيت اللي تحصلنا عليهم من قبل يعني هذيك هنايا تحصلنا على سبرماتوسيت 1 à deuxième chromosome يصرى لها un croissance cytoplasmique c'est-à-dire la cellule تكبر وعلاه تكبر باسكو تولي بلان دو ريزيرف تعمر روحها بلي ريزيرف يكون كاين اون اكتيفيتي بزاف كبيره داخل لا سيلول معناتها لا سيلول تدي un certain volume كبير على اللي كانت عليه باسكو علاش خبات دي ريزيرف راهي بلوز اكتيف اي اكسيتيرا يعيطوا لها بعد ما يصالها لا كرواسمون تكون كان اسمها spermatocyte 1 ترجع un oxocyte à deuxième chromosome toujours نبقاو deuxième chromosome cellule grande taille. بعد ما شرحنا لا كرواسمون ننتقلوا لا troisième partie واللي هي la maturation. La maturation هذوك les oxocytes اللي تحسنا عليها بعد لا كرواسمون يصرى لها ميوز. هذيك لا ميوز تصرى لها اون ميوز. هذيك الميوز se déroule en deux divisions successives. واش معناتها سكسيسيف؟ وحده مور اختها ديريكتومون يصرى لها دو ميوز بصح دو ديفيزيون بصح دو ديفيزيون بصح مور بعضها سكسيسيف. ان اوكزوسيت دينا ان اوكزوسيت a deux chromosomes, 4 quantités d'ADN. D'accord? Deuxième chromosome, a 4 quantités d'ADN. Sera la première division, elle est réductionnelle. D'accord? La première division de méiose réductionnelle. T'attends deux spermatocytes 2. D'accord? Le spermatocyte 1,
باش تفهموني. دوك حنا ترتيبها لك سبرماتوسيت 1 صرالها اكرواسمون، هذيك الكرواسمون عطاتني لي اوكسوسيت، لي اوكسوسيت واش يصرالها؟ يصرالها ان اوتر اون اوتر باردون ديفيزيون اللي هي لا ميوز، لا بروميير ديفيزيون تاع الميوز، باسكو علاش في الميوز كاين دو ديفيزيون سكسي. La première division تاع الميوز اللي هي division réductionnelle تعطيني دو سبرماتوسيت 2. هادو لي دو سبرماتوسيت 2 عندهم ان كروموزوم دو كونتيتي d'ADN. معناتها رجعوا لي، معناتها تعطيني دي سبرماتوسيت 2 ان كروموزوم دو كونتيتي d'ADN. معناتها شنو هنا نقص الان كروموزوم، شغل لو نومبر تاع لي كروموزوم كانت عندنا 2 كروموزوم، رجعت لي ان كروموزوم دو كونتيتي d'ADN. ابخي هاد لي سبرماتوسيت 2 صرالها ان اون اوتر ديفيزيون، هذيك لا ديفيزيون سي لا دوزيام ديفيزيون تاع الميوز اللي اسمها ايكواسيونيل. ترجع تعطيني معناتها شاك سبرماتوسيت 2 تعطيني 2 سبرماتيد اللي يكون فيهم ان كروموزوم ان كونتيتي d'ADN. معناتها فيها لا كونتيتي هنايا معناتها رجعناهم دي سيلول haploïdes. هاد لي سيلول سون توس دي سيلول haploïdes. لا quatrième étape نبداو لا ديفيرونسياسيون او بيان يعيطوا لها لا سبيرميوجينيز. هنا واش معناتها؟ باسكو جوسكا ميتنون لي سيلول اللي تحصلنا عليهم هاد لي سبرماتيد ما عندهمش الشكل تاع لو سبرماتوزويد فينال، معناتها لا مورفولوجي تاعهم مازالت ما راهيش ماشوفيه، معناتها مازال ما تحصلناش على لا مورفولوجي اي يعني معناتها الشكل النهائي اللي لازم تحصلوا عليه، وبيان مازال ما تحصلناش على ان سبرماتوزويد. هنا باش كملنا رانا ان سبرماتيد يصرى لها لا ديفيرونسياسيون اي التمايز وبيان لا سبرميوجينيز. هذه هنايا لي سبرماتيد اللي عندهم سون دي سيلول arrondi معناتها مدورين. هاد لي سيلول subissent des transformations nucléaires et cytoplasmiques. واش معناتها؟ يصرى لها تحولات ولا دي موديفيكاسيون نوكليير معناتها نوويه اي cytoplasmique معناتها هيوليه aboutissant à la formation des spermatozoïdes. معناتها هاد لي موديفيكاسيون كي يصراو تعطينا لي سبرماتوزويد. كي عطاتنا هاد لي سبرماتوزويد ابري لي موديفيكاسيون لي صراو لا سيلول ولا لي سبرماتيد، هاد لي موديفيكاسيون قلنا بلي كاين دو تيب، عندنا نوكليير اي سيتوبلازميك. هاد لي سيلول سبرماتوزويد اللي متحصلين عليهم سون دي سيلول الونجي اي فلاجيلي. معناتها الونجي معناتها جايين شغل كيما نقولوا افيلي، جاي شغل هكا طوال وجايين فيهم دي فلاجيل، فلاجيلي معناتها فيهم دي فلاجيل. Ces modifications se déroulent simultanément au cours de la cellule de Sertoli. معناتها au contact pardon ماشي au contact de la cellule Sertoli. معناتها هذه modification après qu'on a obtenu des spermatozoïdes دي سبرماتيد، هذيك لي سبرماتيد راهي تتنقل من لا بيريفيري تاع لي تيوب بيان سور. دوك لي مولتيبليكاسيون كانوا يصراو من لا بيريفيري تاع لي تيوب سيمينيفير جوسكا او بو تاع جوسكا لا لوميير. من ما تلحق لا لوميير معناتها او كونتاكت تاع او كونتاكت افيك لا سيلول دو سيرتولي، باش هذيك لا او كونتاكت افيك لا سيلول دو سيرتولي تما يصرى لي موديفيكاسيون نوكليير اي سيتوبلازميك. سي كوا هاد لي موديفيكاسيون؟ عندنا les transformations nucléaires. نبداو les transformations nucléaires et après on saute vers les transformations cytoplasmiques. عندنا les transformations nucléaires عندنا deux. Changement de la forme du noyau. أكيد la forme du noyau تتبدل. Comme vous voyez ici هنايا كانت ماشي حمقى وما كانت كانت arrondi. روحوا شوفوا كيفاش ولات، رجعت شغل اوفال وشغل بوينتو، شغل فيها لو بوينتو هنا داكور فهمتوا، و فريمون سامبل باسكو علاش صرات اون كوندونساسيون للاديان. واش يصرا لو رومبلاسمون باردون دي
histones par les protamines. Les histones هما على بالكم واش معناتها لي زيستون اون في هاد في البروميير اس دوكا هاد لي زيستون ينبدلوهم باغ لي بروتامين باسكو علاش باش نزيدو نقدروا نديروا لا كوندونساسيون يعني فريمون نصغروا بزاف لا دي ان باش نقدروا نرجعوه ريجيد نقعدوا نلصقوا لي باغ لي بروتامين هاد لي بروتامين الدور تاعهم كو يديروا لي لا كوندونساسيون للا دي ان هنا c'est un schéma qui explique les modifications اللي راهم يصراو هنايا عندنا نوايو عندنا دي فيزيكول غولجيان عندنا سي ان سبرماتيد باردون جون هاوليك تحصلنا عليه من ابري لا ماتوراسيون واش يصرالو كو هاد لي فيزيكول غولجيان يبداو يتلموا داكوغ يتلموا مع بعضهم يفوزيون يعيطوا لهم لي برو اكروزوميك معناتها علاش يشكلوا لي دي شغل لي فيزيكول قدام بعضهم يبداو يشكلوا لي لو برو اكروزوميك ابري واش عندنا هنايا سي بون شكلوا لي لا فيزيكول اكروزوميك وهذه لا نوايو سي بون راهي فريمون كوندونسي هنا سي هنا واش صرا كو لو سنتريول لو سنتروزوم اللي كان عندنا اللي في دو سنتريول لو سنتريول بروكسيمال اللي هو قريب للنوايو ما يصرالو والو اما لو كروموزوم لو سنتريول ديستينال هو اللي يبدا يتمدد لي هو اللي يبدا يولي طويل يبدا يتشكل يطول لي ابري هنا لا ديسبوزيسيون ولا هنايا وشنو لي ميتوكوندري يبداو يجوا قدام لي سنتريول ديستينال ابري ما يتموضع لي يتموضعوا لي ميتوكوندري قدام لو سنتريول ديستينال هاد لو سنتريول ديستينال يبدا فريمون يطول لي بيان باسكو باش يشكل لي هو اللي يشكل لي لو فلاجيل هاد لو ديسان او بيان هاد لو شيما يشرح لي دو en même temps parce que علاش les transformations nucléaires ما نشوفوهمش باسكو يصراو داخل le noyau اما لا ترانسفورماسيون سيتوبلازميك هما اللي يشوفوهم هما اللي راني نهضر عليهم دوكا باسكو علاش قلنا بلي لي ترانسفورماسيون نيوكليير هما لو شونجمون دو لا فورم شونجمون دو لا فورم دو نويو بالك نشوفوا لا فورم دو نويو مي اسكو نقدروا نشوفوا لو رومبلاسمون تاع لي زيستون بار لي بروتامين نو المهم اللي لازم تعرفوهم كو صراو دو ترانسفورماسيون نيوكليير اما لي ترانسفورماسيون اللي راهم يبانوا لنا هما لي ترانسفورماسيون سيتوبلازميك هاد لي ترانسفورماسيون باردون سيتوبلازميك الاولى اللي هنا اللي بدات منا هي لا فورماسيون تاع لا كروزوم بار كوا بار لا فوزيون دي فيزيكول غونجيان هاد لي فيزيكول غونجيان جاو من اباراي غولجي جاو دي فيزيكول بداو يتحطوا قدام بعضهم كي بداو يتحطوا قدام بعضهم كي كونتيان واش هادو كونتيان فيهم دي غرانول كروزوميان معناتها فيها دي غرانول بروكروزوميان بروكروزوميا ديزولي انا نهضر بزاويه المهم بروكروزوميا هاد لي فيزيكول كي يبداو يتشكلوا يبداو باردون يتفوزيوناو يشكلوا لي لاكروزوم هاوليك لاكروزوم هذا لاكروزوم فيه واش قلت لك فيه دي غرانول بروكروزوميا après la formation تاع لاكروزوم واش تبدا la formation du flagelle le flagelle كيفاش la formation تاعو c'est par les mitochondries issus de les microtubules j'ai vraiment غلط par les microtubules هاد les microtubules اللي يخرجوا من واش اللي يبداو يتمددوا من وين من لو سنتريول ديستينال معناتها لوريجين دو flagelle تاع le spermatozoïde هو le centriole destinal. Bravo. Autour des microtubules, autour des microtubules, autour تاعهم واش يصرا que la disposition تاع هاد لي ميتوكوندري يبداو هنا يتحطوا قدامهم باسكو علاش بيان سور لي ميتوكوندري واش ينتجوا الطاقه وحنا قلنا باللي هاد لا سيلول عندها فلاجيل معناتها سي اون سيلول موبيل معناتها تستهلك طاقه باش تتحرك باش تستهلك طاقه لي ميتوكوندري اللي يكونوا كاينين في لا سيلول يتموضعوا يعني قدام سوا اللي قدام سوا لو فلاجيل هذا واش لازم تفهموا
La dernière modification cytoplasmique, c'est l'élimination du cytoplasme. Qui fait ça l'élimination du cytoplasme? Bien sûr, on oublie la cellule c'est effilée ou là qui m'encolou allongée, flagellée. معناتها علاش تكون sur السيلول الرقيقة. كي تكون سيلول رقيقة كان فيها لو سيتوبلازم. هاد لو سيتوبلازم اللي هنا يتيليمينا معناتها يتنحى تخرجوا لا سيلول منها par la cellule Sertoli. هذيك la cellule Sertoli واش دير تفاغوسيتي هذاك لو سيتوبلازم اللي كان اللي راهو في السبرماتوزويد. داكوغ معناتها كيفاش نيليمينيو لو سيتوبلازم اللي كاينين في السبرماتوزويد نيليمينيوه par la phagocytose pardon cellule Sertoli اللي تفاغوسيتي هذاك le cytoplasme. Donc à la fin de la spermiogenèse عندنا les spermatozoïdes غادي نكتبوها brièvement نكتبوا SPZ. les spermatozoïdes migrent vers l'épidédime. c'est bon حنا هنا jusqu'à maintenant هاد لي زيتاب كاع اللي هضرنا عليهم وين راهم هنا في لو تيوب séminifère. après que خلاص سي بون تحصلنا على ان سبرماتوزويد واش يصرى كو لو ديبلاسمون تاع هاد السبرماتوزويد منا حتى vers l'épidédime. واش يصرى في l'épidédime؟ واش يصرى؟ ils terminent leur maturation. معناتها هنايا في هاد l'épidédime في هاد l'organe les spermatozoïdes c'est bon ils achèvent leur maturation. c'est bon يرجعوا des spermatozoïdes matures. ils acquièrent leur mobilité. معناتها هنا يصراو يولوا موبيل. ils subissent la décapacitation. هنا il faut vraiment باسيو عليها باسكو بزاف يبازيو عليها لي بروف. لا ديكاباسيتاسيون وين تصرا؟ قلنا سي بون هنا وين رانا في ليبيديديم. داكوغ معناتها لا ديكاباسيتاسيون وين تصرا دائما في ليبيديديم. السبرماتوزويد كي ينتقل من لي تيوب سيمينير فيغ ليبيديديم يصرا له لا ديكاباسيتاسيون inhibition de la libération des enzymes تاع لاكروزوم. هنايا نبدا هنا هاوليك le spermatozoïde qui m'encolou mature. c'est bon spermatozoïde final terminal sera logarithmique maturé. l'acrosome هذا هو l'acrosome درتو. l'acrosome واش قلنا فيه؟ هي عباره عن فيزيون دي فيسيكول كونشيون اللي فيهم لي غرانول اكروزوميا. داكور وفيهم لي واش فيه تاني؟ فيه لي هاد لي غرانول هما وفيه لي زونزيم اللي بيهم هاد لو سبرماتوزويد يقدر يخترق البويضه. داكوغ ابري كي نديرو لو غاميت فيميل وكي نديرو لا فيكونداسيون تفهموا علاش كاين لي زونزيم هنا كي يدخل السبرماتوزويد ليبيديديم واش قلنا بلي تصرالو لا ديكاباسيتاسيون. معناتها كو السبرماتوزويد يكون incapable باش يقدر يفرز الكونتوني تاع هاد الكروزوم. سينون لو كان يكون كابابل في ليبيديديم ممكن يكون كابابل هنا سي بون ما يجي يلحق الاخر يكون ديجا فرز هاد لي زونزيم. وحنا وقتاش نحتاجو هاد لي زونزيم؟ نحتاجوهم فريمون كي يكون او كونتاكت افيك لوفول. اكسلون معناتها كي يكون او كونتاكت افيك لوفول تما اللي نحتاجو يطلق ليه هاد لي زونزيم اللي كاينين داخل لاكروزوم. ابار سا ابار يعني معناتها من قبل نو لازم يكون ديكابابل. معناتها لا ديكاباسيتاسيون وين تصرالو في ليبيديديم. جيسبر نكون فهمتكم ولحقتكم لافورماسيون باسكو فريمون يطيحوا دي كيسيون على لا ديكاباسيتاسيون ويقول لك اليو دو ديكاباسيتاسيون لا ديكاباسيتاسيون باردون اي وقتاش يرجع لي كابابل. وقتاش يرجع لي كابابل كي يكون لو سبرماتوزويد يرجع لي كابابل بور لا ليبيري هاد لي زونزيم اللي يكونوا كاينين داخل لاكروزوم كي يكون او كونتاكت افيك لوفول. تري بيان لي سبرماتوزويد خلاص سي بون. دوك حنا هضرنا قلنا لا فابريكاسيون دي سبرماتوزويد انتقل لي السبرماتوزويد لي بيديتيم سي بون يخرج كي يكون
كيفون خارج بيان سور لي سيلول تاع لي سبرماتوزويد ما يخرجوش وحدهم، يخرجوا يخرج على شكل سبرم. سي كوا لو سبرم؟ سي لي سبرماتوزويد بلس لي سيكريسيون دي glandes annexes les PDD, les vésicules séminales et le prostate, etc. Et il y a plusieurs glandes qui يطرحوا les sécrétions تاعهم مع les spermatozoïdes يعطيني le sperme باش يقدر يخرج من le corps humain. D'accord, c'est bon. Donc هنا لحقنا وين كملنا. On a obtenu un spermatozoïde وكملنا les étapes تاع la formation ou bien la spermatogénèse. D'accord. ندخلوا في l'ultrastructure de le spermatozoïde. C'est quoi l'ultrastructure تاعو? Est constituée de 3 parties. D'accord. عندنا la tête, le queue et le flagelle. La tête, le queue et le flagelle. D'accord. La tête qui comporte le noyau et l'acrosome. La tête واش فيها que le noyau et l'acrosome. Le queue, ou bien le coulis, qui contient le centriole proximal, les قريب le noyau, et les colonnes segmentées. Le queue fait le centriole proximal et les colonnes segmentées. Donc le flagelle هو بحد ذاته est constitué تاني من 3 autres parties. هاد les 3 parties bien sûr عندهم diamètre décroissant. On a dit que هاد les 3 parties عندهم un diamètre décroissant. On a fait 3 coupes. On a fait la première partie, la première partie, la deuxième et la troisième. Vous voyez là le diamètre décroissant. Maintenant, le diamètre ينقص. La première partie, ou bien la première pièce, il y a la pièce intermédiaire. La pièce intermédiaire, où je fais la pièce intermédiaire, d'ici vers là. فيها les un axonème, bien sûr, l'axonème. L'axonème a 9 fibres longitudinales denses يدوروا عليه. C'est un microtubule هنايا parce qu'on a les centrioles destinales هو اللي الاخر معناتها les microtubules هما اللي راهم disposés ici. ومن بعد يجيك عندنا les mitochondries disposés en spirale. عندنا هنايا les mitochondries محطوطين en spirale هنا comme ça هكا يعني. D'accord. La deuxième pièce هي la pièce principale هايليك. واش عندنا le fibre longitudinal et une gaine fibreuse autour de l'axonème. هنا هايليك عندنا un fibre longitudinal, les 9 fibres longitudinales et une gaine fibreuse هايليك مكموله لهنا gaine fibreuse. La troisième partie ou bien la troisième pièce ou bien la pièce terminale constituée uniquement des mitochondries. C'est bon هنايا لحقنا وين تكون كاين غير les mitochondries et bien sûr chaque partie فيها chaque partie فيها la membrane plasmique اكيد entourée par la membrane plasmique. معناتها هنايا دائما كاين عفسه تنقص ولي فيبر دائما اللي يقعدوا les fibres اللي نفع معناتها les microtubules هما اللي يقعدوا هنايا كي نلحقوا لا بارتي تيرمينال نلقاو غير les microtubules ولا بيان les fibres et la membrane plasmique. كي درنا دي كوب هذه سي اون كوب ساجيتال معناتها او ميليو نقدروا نشوفوا او ميليو واش كاين في الوسط. Et هنا نديرو دي كوب transversales في 3 parties اللي كاينين في الفلاجيل. في لا بروميير بارتي ou bien la pièce intermédiaire لقينا كو كاينين لي 9 l'axonème هاوليك l'axonème et les 9 fibres et en plus les mitochondries bien sûr le cytoplasme هذا c'est un cytoplasme et le tri هذا c'est la membrane plasmique. D'accord. اما le queue ou bien la pièce principale هي واش متكونه من واش متكونه من l'axonème toujours et les 9 fibres ou longitudinales et bien sûr la gaine fibreuse. D'accord. هذه هي la gaine fibreuse ou bien sûr la membrane plasmique.
la troisième partie ou bien la troisième pièce où يعيطوا لها la pièce terminale واش نلقاو غير l'axonome et les 9 fibres ونلقاو la membrane plasmique. هكا ندخلو les caractères de gamètes mâles. Il est de petite taille, produit en grand nombre et de manière contenue. D'accord? معناتها هاد ماما كان نكبر لكم هكذا باش تشوفوا bien. C'est bon هنايا. Il est du petite taille, produit en grand nombre et d'une manière continue. On a dit que l'autre mais jusqu'à la mort, d'accord? Parce qu'il y a toujours un renouvellement les cellules. Très bien. Son noyau à un chromosome porte le message génétique paternel. Les gamètes ترفد les messages génétiques ou bien le matériel génétique ou bien le génome paternel في النوايو تاعها أكيد. Il est mobile grâce aux microtubules et mitochondries du flagelle. Bien sûr la mitochondrie توفر طاقة و les microtubules هما اللي يتحركوا grâce à هاد les mitochondries اللي توفر لهم طاقة. Il est capable de liser les enveloppes du gamète femelle par les enzymes contenant dans l'acrosome. معناتها هاد الجاميت مال تقدر تكسر ولا تخترق لي زونفلوب معناتها الطبقات اللي كاينين في الجاميت فيميل غراس ا كوا غراس ا لي لاكروزوم اللي فيه لي زونزيم المسؤولين على هاد لو ترافير هذا الترافيرسمون هذا باش يقدر يجوز من لانتيريور فيغ لانتيريور دو هاد جاميت. دوكا عندنا لي سيلول سوماتيك دو تيستيكول. قلنا هضرنا من قبيل قلنا باللي عندنا سيلول ليدي ولا سيلول دو سيرتولي. داكور سيلول ليدي هاد لي دو سيلول sont des cellules قلنا سوماتيك معناتها ماشي داخلين ماشي هما اللي يعطوني لي غاميت مي داخلين في لا فورماسيون معناتها عندهم دور. داكور عندنا la première cellule c'est la cellule de Sertoli. هاي ليك لا بوزيسيون تاعها ولا لا سيتواسيون تاعها سي راهي تجي في لي تيوب séminifères située de la périphérie vers la lumière. معناتها c'est une cellule grande de taille تكون كومباكت مع لا périphérie la lumière directement. وشنو هو لو رول تاعها؟ située à l'intérieur des tubes séminifères. C'est bon, ce sont des cellules exocrines parce que voilà, je traite la lumière. Le rôle تاعها c'est nourricier pour les cellules germinales. هي الدور تاعها انه تغذي les cellules germinales. D'accord? Interviennent dans la maturation et migration des cellules germinales. هي كيفاش تقدر تدخل في لا ماتوراسيون باسكو واش قلنا بلي ليليميناسيون تاع لو سيتوبلازم في ليتاب تاع السبرميوجينيز. وي اكزاكتومون سي تكون باغ هاد لا سيلول باسكو هاد لا سيلول هي اللي تيليميني معناتها هي اللي تنحي لي لو سيتوبلازم تاع لو سبرماتوزويد باغ الفاغوسيتوز. اكسيلون. دوكا وعندها بيان سور جي اوبليي هرمونال. عندها رول هرمونال باسكو هي تجلي لي هرمون اللي يدخلوا لي في لا فورماسيون. وي اكيد. دوكا سي بون فهمنا لو رول تاع السيلول سيرتولي. قلنا باللي داخله فلا هي توفر ولا هي اللي دير لا يعني عندها un rôle de nourricier les cellules germinales. Intervient في la maturation et la migration. أكيد عندنا هنايا la maturation معناتها تدخل في la maturation معناتها في كيما نقولوا maturation سي با كومون ما عرفتش كيف نفهمها maturation حبايبي اللي فهمتوني maturation وتدخل ثاني في la migration باسكو كوم فو فوايي سي قلنا بلي الكونوسيت راهي هنا تتنقل لي من لهنا باش
غراس هاد لا سيلول هي اللي تقدر تنقلهم لي من لهنا، وهي راهي تتنقل يصراو هذيك لي ديفيزيون ويصراو لي زيتاب تاع لا فورماسيون تاع لي سبرماتوزويد. دوكا نروحو للسيلول ليديك. هاي ليك سيلول ليديك، هاي ليك جايه في لو تيسو interstitiel, oui, le tissu lâche. Situé entre les tubes séminifères dans le tissu interstitiel sont des cellules endocrines. واش نقصدو بسيلول اندوكرين؟ ماما دوكا راكو فاهمين اندوكرين اكزوكرين باسكو vous avez fait لو مومون هذا في لو تي بي، جو سي با اذا درتوه ولا لا، مي اندوكرين نقصدو بها كو لا سيلول كي تطرح دي سيكريسيون تطرحهم ديريكتومون dans le sang، نعيطوا لها سيلول اندوكرين. اما لي سيلول اللي يطرحوا لي سيكريسيون تاعهم ديريكتومون انديريكتومون يعني تطرحهم لي فو لا لوميير، هادوك سون دي سيلول اكزوكرين. كيما سيلول سيرتولي هي سيلول اكزوكرين باسكو علاش تطرح لي زورمون ولا لي زورمون لي سيكريسيون اللي ديرهم في لا لوميير. اما ليديك نو تطرح لي سيكريسيون تاعها في لو سون يعيطوا لا سيلول اكزوكرين. لو رول تاعها سي لا سينتيز دي زورمون كيما لو تستوستيرون. داكور، معناتها لو رول تاع السيلول ليديك هي لا سينتيز دي زورمون كيما لو تستوستيرون. لو تستوستيرون. بهذا نكون لحقت فان لا فيديو، جيسبر تكونوا فهمتوا واستفدتوا. نتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين فوا نديرو لو غاميت مال فيميل. زي بون انا تيرميني غاميت مال، نبداو في غاميت فيميل. وما تنساوناش بالدعم تاعكم فريمون باسكو راكو تعرفوا يعني كي تشوفوا نشوف الدعم على الاقل شويه شغل عبد يتموتيفا يدير دي فيديو يعني سي يعاونكم فريمون. وكيما سبقت وقلت لكم باللي جي كريي ان جروب sur Messenger pour vous aider, pour يعني je peux répondre على كاع لي كيسيون vos questions. اللي حاب ولا شكون intéressé حاب يدخل هذا الجروب vous m'envoyez des messages sur mon FB et يعني الكالي رانا فيه على بالكم رانا نقراو اونلاين الفيروس كورونا اي تو. ريستي شي فو، تهلاو في روحكم ونتلاقاو في ساعة الخير وندعو ربنا يرفدها لنا هذا البلاء. و اترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله.